الموقف. هي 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 هي، شنو درتي لنا العشاء اليوم؟ راني حادقه اليوم، اجي نوريك، راه منيو طويل عريض هنايا. هاي هاي، الله يسمعنا اخبار الخير، ورينا نشوفوا هادشي. ها انت، ها واحد شلاضه خلطه، ها انت واحد شلاضه اخرى. شلاضه اخرى. وها انت الروز بالكروفيت، هي شلاضه. الثالثه. ايوا مزيانه للصحة ديالنا، نقول زعما نيتك. ثلاثة شلاضات ماشي بزاف؟ لا ماشي بزاف، مزيانين. ايوا صحابتني زعما درنا شي حاجة اخرى، هذه ماكله ديال القنيات. لا لا، عملت لك واحدة حاجة اخرى، هادو غير شلايط. شنو؟ هادي ال paille les quiches خضرة وفوق منها فروماج. خضرة فيها فروماج؟ يعني شلاضه واحدة اخرى بالفروماج. لا ماشي شلاضه، هادي ماكله. OK. وفين هو البروتين وفين هو داك الشيء الاخر؟ بروتين في الكروفيت. بلاتي بلاتي، ها بروتين، بغيتي بروتين؟ ها انت بيضة ونعس خفيف. اييه والله الا داكشي اللي كيبان لي واقيلا احسن هاد الشلايط كاملين. وبعدا راه البصله راه صافي 30 درهم مغربية باش تعرفي. ايوا ماشي مشكل. مطيشه 50 درهم. مزيانه للصحة، مزيانه للصحة البرد هذا. شنو هذاك الخيار 30 درهم. وبزاف هاد الشلايط هكذا، ما غاديش يكفيونا فلوس للشهر. وانت هاد السقرا نتاع على الشلاضه ما ناكلوهاش. لا ودابا زعما كون زعما درتي شي حاجة واحدة اخرى فهمت ديك جوج شلاضات. واجي نقول لك واحد الحاجة اخرى يانا. بهاد الفهامات ديالك كاملين ماشي جيتينا طيب وتمتعنا وتبرعنا. خلينا من هذا الموضوع دابا، هادي شوف. لا لا خلينا بهذا الموضوع هذا، انت حتى حاجة ديالي ما كتعجبك ياك. اجي انت طيب ونشوفك شنو غطيب. ما باغيش نحرجك وصافي. انا النهار كامل وانا واقفة، طاح الليل وانا باقا واقفة هنايا، وانت ما عجبتك حتى شي حاجة. اجي طيب لنا ورينا الابداعات ديالك. ما بغيتش نحرجك، انا ندير حساب. لا غير حرجني، انا باغا نتحرج، انا واحد الانسانة كيعجبها تحرج. شوفي انا والله ما نحطك في ديك الموقف. لا انا حطني في ديك الموقف، انا انسانه كيعجبها تحط في ديك المواقف. لا لا انا كنحترم راسي، ما نحطكش في ديك الموقف. انا ما كنحترمش راسي اخايا، تحطني في ديك المواقف هادشي.